السلام عليكم الاخوان، اللي فهم شي حاجة يفهمها لينا. كل produit عنده البلد المصنع تحت منه بالرايه ديالو، ولكن هنايا لا جينا نشوفو غنلقاو كسكسو داري دايرين تحت منه الراية ديال الجزائر، مع العلم ان الا جيتي تقرا هنايا غتقرا صنع بالمغرب من طرف داري كوسبات، الحي الصناعي الولجة سلا. اللي فهم شي حاجة يفهمنا، الاخر يطفي الضوء. السلام عليكم اخوان، كلشي مزيان هانيين الحمد لله. انا جيت اليوم عاود تاني عند هاد الناس هادو، كاريفور مدريد الكوركون، ياك؟ جيت لعندهم عاود تاني، قال لك تسنى ال directeur، هو جيت لعندك، انا كنتسنى فيه. هاد les produits هادو انا فيريفيكيتهم دابا، ياك؟ قلبتهم دابا كاملين، ما كاينش شي produit هنايا مكتوب عليه الجزائر او لا تونس، ما كاينش، ما كاينش. كاينين هادو ديال هذا المغرب حاطينه في تونس، هذا ديال المغرب حاطين ليه المغرب، غير الحار بوحدو اللي عاطينو لينا، ياك؟ هانت فين عمرك شتي تاهي الجزائر كتصاوب هادو؟ الا مشيتي لهنايا غتلقى مكتوبة اسبانيا فالنسيا، ياك؟ هذا شي واحد خدام هنايا جزائري راه كيدير اللي عجبو صافي. هانت الجزائر كتصاوب هادي، غتسطى نتايا. ما كاينش شي produit هنايا ديال الجزائر. هانت ملي كتمشي لهادو كتلقى ها اسبانيا. حنا بعدوا لينا غير على ديالنا حنا، غير على les produits ديالنا حنا، ما يديروش فيهم اخويا شي دولة واحدة اخرى. انا بغيت غير شي produit واحد ديال الجزائر ما كاينش هنايا، ياك؟ هانت دايرين لك تركيا والجزائر والمغرب، ياك؟ كاين شي produit ديال تركيا هنايا؟ ما كاينش، ولا ديال الجزائر ولا ديال تونس ولا ديال ليبيا. تخربيق اصاحبي. حنا اش دايرين لينا؟ اللي حاطين لينا ديالنا ها الخل والحار، مع العلم ان هذا ديالنا وهذه ديالنا، وسير على الله، فهمتي؟ وما خفي كان اعظم. هاد الحاجة اللي غير تاومبالات هنايا ما مصوبه في بلاصة واحدة اخرى. دابا كنتسنى في ال directeur ديالهم، قالك هو غادي يهبط عندك، انا كنتسنى فيه يهبط نقادو هاد المسائل هادو، حيت هادشي هذا ما خصوش يكون. وهادشي اللي كاين الاخوان. وانا جيت هنايا حيت طلبوها مني بزاف ديال الناس، قالوا لي تهضر معاهم، وديك الساعة هضر معاهم وكذا. قلت انا ما فيهاش العيب نجي لعندهم هنايا ونهضر معاهم. المهم على ما يهبط هذا ونعرف شنو كاين نعاود ندير فيديو اخر. اخوان، كاع الناس اللي كيهضروا كيقول لك هذا وهذا، ها انت سيدي يلاه جا دابا ال directeur وهضرت معاه، قلت ليه على اساس ان ما كاين حتى شي produit هنايا ديال الجزائر، وريه ليا، قلب ما لقاش، ياك؟ وكنت كنهضر معاه دابا، انا غادي نلوح الفيديو ديال ملي كنت كنهضر معاه، حيت قال لي هو ما تسجلش، ما عندكش حق تسجلني، ما تسجلنيش، ما بغيتش نسجلو، درت غير الفيديو وخليت الهضرة كتسمع. المهم غادي نشرح لكم على الهضرة اللي هضرت معاه. انا قلت ليه وريني produit واحد ديال الجزائر اولا ديال تركيا اولا ديال شي دولة واحدة اخرى هنايا. قلب ما لقاش، اللي كيقلبو كيلقاه فيه المغرب ولا اسبانيا، وحده من هاد الجوج صافي، ما كاينش شي دولة اخرى، ياك؟ قال لي هاد الشيء ودي عنده علاقة مع ال marketing، حيت دايرين هنايا الا ركزتوا دايرين هنايا الرايات ديال العرب اللي كيعطيوهم les produits، ياك؟ واخا. قلت ليه واخا، حنا لا مشينا على هادو، انا ما عمرني ما شفت شي produit ديال الجزائر هنايا. انا جزائري، قلت ليه انا جزائري، وريني شي produit ديال الجزائر هنايا، انا باغي نشري ديال بلادي، وريني شي واحد، ما كاينش، ياك؟ والسيد قال لي شوف، قال لي انا غادي نهضر مع الناس ديال ال marketing وغادي نحاولوا نحلوا هذا المشكل. دابا حاليا ما كاين حتى شي منتوج هنايا ديال الجزائر، غطيناهم كاملين وبقاو غير الراية ديال المغرب وهذيك ديال تركيا، غير حيت جات هكاك خليناها هكاك، حيت ما بيننا وبينهم حتى مشكل، غير دوك صحاب العياقه وحلال الفم وحنا انا راه جزائري، انا جزائري. اجي بين ليا، جي هنايا وحيد هاد الغطاء هذا على الراية ديال بلادك الا كنتي راجل. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، وحتى شي واحد ما يرضى على بلادو شي حاجة خايبه. الله يجازيكم بخير. تكون عندك شي مشكل مع البلاد، تكون اللي عندك هذا، راه ما عندكش شي مشكل مع البلاد، عندك مشكل مع التسيير ديال الحكومه، عندك مشكل مع شي حاجة اللي باغيها نتايا في البلاد، باقي كان نحاولوا نوصلوا ليها، باغيها حتى بالزربه. مزيان، متفقين، كل شيء كيصب المصلحة ديال البلاد وفي سبيل الاصلاح، ياك؟ من حقك تهضر، ولكن بحال هاد الشيء هذا ملي تلقاه هضر عليه. والاخوان اللي كيعيشوا في اسبانيا كاملين، اللي كيعرف كاريفور يمشي ليه ويحيد بحال هاد الشيء هذا، يهضر على بلادو. الله يجازيكم بخير. انا كون كان شي produit هنايا واحد ديال الجزائر، والله ما نهضر معاه باش نغطيوهم، حق الله ما نهضر معاه، ولكن ما كاينش شي produit، ما كاينش. حتى جزائري ما خصوش يرضى على راسو بحال هاد الشيء هذا. المهم انا غادي نلوح لكم الفيديو ديال ال directeur واشنو كانت الهضرة وكيفاش كان معاه، واخا التصوير كان بالمقلوب والهضره ممكن تسمع مزيان وما تسمعش مزيان. المهم الفيديو انا غادي نلوحو لكم، وتحية للمغاربه. وانا راه ما كنديرش فيديوهات على قبل شي ربح ولا على قبل شي حاجه. انا درت هذا الفيديو هذا، ما غنعاودش ندير فيديو واحد اخر حتى غادي نلقى شي انتهاك للحرمه ولا les produits ديال البلاد ديالي، راه غادي نهضر عليهم. والسلام عليكم، وسمحوا لي على هاد الفيديوهات الاخرين الى.